طبعا السلام عليكم، المتكلم ابو درع كبير النجف. هاي توضيح تزوير من لذة الحروب اللي هو عير تلميذ الله شاد مزور عليه خضوع من دبلات العير. خلينا نسمع بالله، اسمع الخضوع. زين اوكي يا ابو عرع، تقبل بشامات ابن الديوانيه؟ اسمعوا طبعا لان البصمات كلنا عندي وراح اشوفكم، يعني اسوي لكم توضيح وسمعوا شلون يزور ودق فرخ التزوير اللي هو من لذة عيري تلميذ فرخ مازن جلال. ان شاء الله. قلت له هنا يا شامات، زين يا بعد قلبي. يا شامات ابن القحبه وشامات ابن الديوانيه، تقبل بي لو لا؟ يا شباب هذا. اسمعوا يا ولد، اسمعوا البصمه. قلت له يا شامات، اسمعوا البصمه، اسمعوا يا ولد، هاي البصمة ب 2024 هم مزورين عليها خضوع بهاي السنة 2025 بشهر 14، وانا هاي البصمة عندي ب 2024، يعني البصمة قديمة. اسمعوا، المهم اسمعوا يا ولد. زين ديما تقبل بشامات. يا شامات. اسمع، طبعا هذا احتلال ابن الناصريه وانا ما صرت تحكيم، يعني بتحكيم شامات وادي يعني خضوع. اسمعوا. شامات النازي. يا شامات هذا ابن. قلت له شامات هي ابن من؟ اسمع، المهم كمل، اسمع الخضوع مالته. ايه. يا شنو يا شامات ابن القحبه وشامات ابن الديوانيه، تقبل بي لو لا؟ يا شامات هذا ابن. قلت له شامات ابن من؟ وخلنا نسمع يا ولد، اسمعوا البصمة. يا محافظة. اسمع يا ولد. يا شامات هذا ابن يا محافظة. سمعت يا ولد؟ المهم كمل، خلينا نسمع الخضوع مالته شلون يزورون. يا شامات. شنو يا شامات ابن القحبه؟ انت شو اسمك؟ اسمع. الدم والعيوره، شامات النازي تقبل بي لو لا؟ انت شو اسمك؟ انت شو اسمك بالشد؟ طبعا هذا اسمه يا ولد، انت شو اسمك بالشد؟ اسمه يا ولد. وش مدري ابن يا محافظة شامات. هذا طبعا احتلال ابن الناصريه، اكو مجادله بصمة كاملة. زين يا ولد اسمع. زوالي حق حق الله سجبي حق. اسمع هنا سالته، اسمعوا طبعا ما اعرف الفرخ اللي هو كان احتلال. اسمعوا ايش قلت له هنا. انت شو اسمك بالشد؟ انا برنامج المعدل. سمعتوه؟ اسمعوا. لا اسمك بالشد، احتلال الناصرية مو؟ ايه يا روحي. اوكي حبي. هذا شامات خذ راسه. هذا شامات خلى راسه، منصة تحكيم شامات يا ولد، والخضوع موجود. ها زين يا ولد، وهسه نبحث لكم عن خضوع احتلال ابن الناصريه. ها يا ولد وين احتلال؟ هسه نشوف لكم خضوع يا ولد. وين حساب الثاني؟ يا ولد طبعا هذا منصة بتحكيم شامات. وين هذا؟ هذا خضوع تحكيم شامات يا ولد. زين هذا خضوع ناشر عن المهم، وهم منصة بتحكيم حرب الجواكر. المهم كمل خضوع شلون المزورين ودي القحبة فوق التزاوير. ايه كمل. اسم. النازي تقبل بي لو لا؟ انت شو اسمك بالشد؟ انا برنامج المعدل. هسه شنو تقبل بشامات؟ شوف شلون قاس البصمة ومركب صوت ابن القحبة، مركب بصمات. المهم سمع. اوكي حبي. هذا شامات خذ راسه. هو شنو تراس؟ سمعت بصمتي؟ قلت له خلى راس الشامات، خلى راسه، يعني ماكو قبول. وانا مرصت، يعني مرصت هاي مال حرب مال احتلال ابن الناصريه، مرصت تحكيم شامات. سمع. القحبه تقبل بي لو لا؟ اسمع شلون ضاف هنا بصمة من، يعني ماخذ بي قبول، يعني احتلال ابن الناصريه بتحكيم شامات ومنصة، وبتحكيم حرب الجواكر ابن الديوانيه وهم منصته. اسمع يا ولد، اسمع شلون ركب لنا البصمة. شو امك؟ روح جيبه تعال لي شوفك. هذا اللي انا بدرس. روح جيبه. سمعوا؟ يا الله اوكي. سمعتوا شلون زور؟ اسمعوا البصمة الثانية مالتي من هنا. اسمعوا يا ولد، اسمعوا. ايه تقبل بخدع حرب الجواكر. شو اسمه؟ انا قابل ما اسمع ما اسمع. يا هو يا هو يا هو بس اكتب بس اكتب اكتب. يا هو خدع حرب الجواكر. ابن الديوانيه غير؟ اسمع. لا ايوه ابن الديوانيه. روح جيبه وتعال لي تشمك. قابل بي انا مدير كبير النجف. روح جيبه وتعال. الله روح. سمعت يا ولدنا شلون مزورين ودي القحبه؟ عيب عليكم، وهذا التصوير عندي يعني ب 2024 وانتم مزورين علي ذيك ما صار لكم 10 ايام مزورين علي. عليكم على خواتكم. فوق التزوير برضو تزوير ودي القحبه، انا يشيل امهاتكم والله. بس تزورون اختصاصكم تزوير تلاميذ ما تعرفون شدون. هذا فرق التزوير من لذة عيري، من لذة الهروب اللي هو نظور طيز النجف، يزور تلميذ ويزور فوقه، وانا ما صنعت شمه.